Mission accomplie pour nous. Hey السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ ça va لاباس؟ الحمد لله. معكم اوزيد Gaming في هاد la suite تاع le jeu تاع Rainbow Six Siege، وين بدينا المرة اللي فاتت la première situation وين شتو جاتنا سهلة، واني درت لكم وين شتو دوكا شوية les parties اللي سهل منها. حنا لونسيو la deuxième situation وين حنا درنا la première المرة اللي فاتت combat rapproché، هاي ليك وين جبنا فيها 3 étoiles. اليوم حنا نديرو la deuxième situation هي extraction. La difficulté نديرو normal normal، نشوفو normal normal، شوفو كيفاش normal كون فاهمين. شوفوا واش تهضر الاخت. انا حطيت لكم le lien تاع la première partie اللي درتها المرة اللي فاتت في la description، اذا ما شفتوهاش شوفوها. Bon انا نستناو وقتاش يجينا passer échappe. هاي جاتنا passer، OK. وين واش ما نقدرش نركبو في الطوموبيل خو. والله نرجوانيو la position باش نشوفو وين راه l'otage ديالنا. حنا نتبعو هادي الصقرة اللي هي من فوق. اها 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 هاي دا كملنا دمنا من كمل الاخرين واش يديرونا. رانا ننقد هاد ال partie، هاد l'essai الاول c'est bon، رفع عليه القلم، رفع عليها ال gameplay، c'est bon. انا الله bon هادي قعدنا دم ثلاثة، على بالكم واش معناتها دم ثلاثة؟ كسرو هادي باش ندوزو. وين راه الأخ السعيد؟ هاولي ارقد l'otage معانا. Otage sécurisé. Procédez à l'extraction. Les ennemis approchent. Protégez l'otage. Otage en liberté. Emparez-vous-en. عاود deuxième، عاود اسمع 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 اسمع. ثلاثة حبات ما ريسكيوش. دوك نخرجو قرفانا بحبة، معليش. حنا l'otage مكانش ال deuxième. ما كانش واحد حيدير risque كيما انا. شوفوا تبعوني، هنا يقيسني. نعاودو من الاول. C'est bon، زيد خلاص لنا رصاص. ما يموتش هذا ولا كيفاش؟ والله بد فيا. زيد زيد زيدي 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 زيدي، ما طلاشيناش ما طلاشيناش دوكا. راه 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 زيد. قاسنا شتو كنا في ال risque، ضربنا بحبة à genoux تماك. ديك شوفوا صاحبنا من يتعذب. والله غير علاش درتونا هكذا؟ علاش ديروا لي سي دوكا؟ معليش، حنا دوكا شفنا à peu près الدعوة كيش راهي. Otage trouvé. نعاودو. Rejoignez sa position pour sécurisation. كاين terro منا هوليك راح نصدم له فيه. بنديرو سلاحو ما باليش كيفاش. لا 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 بلا. راهم يتيريو الإخوة، الإخوة والله غير راهم يتيريو. عامل برصاصة الأخرى للراس كاش منا. يا اخرج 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 تتقاس. هاي خلاص دوكا والله 14 حبة يكفوني. هرب ما خليك شارج. طلع معايا والله في ضربته. اكو هذا باش نضربه بالفيل. نزيدو نهفه شوية منا، نديرو شوية الخلايع. هيا اتهلا اخي، هيا روح انت، يا روح on s'occupe de vous. يا روح يا روح، هي راه بيطاين، ايه راه بيطاين. اجري حتى واحد هاد الخطرة. هيا اروح. هيا هيا هيا. صافي دوكا عندنا واحد زيادة على مقبل. دوكا راني بالسلاح يا نوبيس اللي قصني يا نوبيس. موت والله ما مات. شو هذاك دوكا هاي شكون يزيدك؟ نتايا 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 شكون؟ زوج. زوج ولا واحد؟ شحال راهم هنا؟ ما ايوه normalement هكذا قضي عليهم. اي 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 اجري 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 شويه صبر. هيا حنا واش نديرو؟ Cesser l'escorte. لا لا استنى هادي طلع. oh là là mission réussie. نعم نعم mission réussie. هادو شوفو les divisions تاع la fin تاع la manche. هاي جوز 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 جوز. الحمد لله. Quitter la situation. ايوا معليش خلاص. هاي صافي ما نشوفوش يعطينا دوكا. المهم خاوتي لحقنا la fin تاع هاد la vidéo. Bon جبنا une étoile على bon la troisième situation هي cible VIP. نديرها لكم تانيك من على 2 jours ولا 3 jours. ما قعد لي غير نقول لكم ما تنساوش تابوني وديروا j'aime. تهلاو في روحكم، سلام. I.